السلام طلبة، نتمنى تكونوا بخير مزيانين وكل احوالكم بخير مع البريباراسيون ان شاء الله. المهم اول حاجه بعدا كنعتذر انني فريمون ما افونسيتش بزاف في لي كور اللي ديجا درت ديال الكوانتيك والسيباتوميك. كانت الاسباب ظروف القاهره، لا الاسباب الكونيكسيون لا اسباب الامتحانات. اسباب الامتحانات كانت كاينه، ولكن السبب الرئيسي راه هو السبب ديال الكونيكسيون. المهم اول حاجه اليوم ان شاء الله غادي نحاول ما امكن نبداو لو كور ديال اناليز 2. وبالنسبه لو كور ديال اللي ديجا درت ديال ستيباتوميك كوانتيك ان شاء الله غنافونسي عليه، وان شاء الله اناليز 3 حتى هي العام الجاي نافونسي عليها، حيت ديجا درت دي كور في الاناليز 3 كوانتيك اي سيباتوميك. دونك هادو كاع ان شاء الله غادي نكمل عليهم، داكشي اللي بديتو ان شاء الله نكمل عليه. كيف قلت كانت الاسباب ديال ظروف القاهره وصافي. المهم ان شاء الله اليوم بداو اناليز 2. كيف كتعرفوا اناليز 2 موقع وجده، كاين خمسه لي شابيتر اللي كنقراوهم في اناليز 2. كاين لي زانتيغرال ولا لي بريميتيف الى زانتيغرال جينيراليزي، هي اللي غادي نديرو اليوم في الحصه ديال اليوم. وكاين الشابيتر الثانيه هي ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال اللي فيهم بروميير اوردر و دوزيام اوردر. وكاين الشابيتر الثالثه اللي هي سيري نيميريك، دونك هي 3 شابيتر. وكاين الشابيتر الرابعه اللي هي الشابيتر ديال لي سيري اونتيير. والشابيتر الخامسه سيري دو فوري. سيري دو فوري هاد العام قال لكم خدموها بوحدكم في الدار، قال لكم داخله ولكن خدموها بوحدكم في الدار، راه ما حطاش في الاوردينير. دونك ما تحسي يقدر يحطها في الراتراباج، نتوما بريباريو كاع لي شابيتر، بريباريو خمسه لي شابيتر ديالكم. دونك حنايا ان شاء الله اليوم غادي نبداو بلي زانتيغرال. لي زانتيغرال ساهلين، راه ماشي صعب بزاف، فيهم شويه ديك الصعوبيه في ديك لي زانتيغرال جينيراليزي، الواحد خصو يحضي راسو. بالنسبه لي زانتيغرال كيحتاج مني لي باز اللي قرينا في الباك، اللي قريتو في الباك داكشي راه غتحتاج داكشي لي باز. غتحتاج لي بريميتيف، داك الطابلو اللي درتو ديال لي بريميتيف ضروري خصك تكون شادو مزيان باش انك تافونسي في لي بريميتيف. ضروري خصني نكون شاد داك الطابلو اللي ديجا قرينا في الباك ديال لي بريميتيف. بالنسبه باش انك تكالكولي واحد لانتيغرا ولا واحد البريميتيف، كاين نقولوا 4 ميثود دو كالكول. 4 ميثود اما العادي كنشد داك الطابلو وكان ابليكيه ديريكت وكندير البريميتيف ديالي اللي درنا داكشي اللي البريميتيف اللي درتو في الباك. واما كندير انتغراسيون بار بارتي اللي هي مكامله بالاجزاء، راه ديجا شفتها حتى هي في الباك. او لا شونجمون دو فاريابل اللي هو تغيير المتغير، حتى هو راه شفتوه في الباك، مي ماشي بواحد الطريقه بلي ماشي بطريقه متعمقه، كيف نقولوا غير طريقه سطحيه وصافي بالنسبه للشونجمون دو فاريابل. وكاين لا ميثود الثالثه اللي هي ديكومبوزيسيون اليمون سامبل. الميثود الرابعه ديكومبوزيسيون اليمون سامبل، مثلا ديكومبوزيسيون اليمون سامبل كيعطيك واحد الفونكسيون انت كتقسمها باش انك تقدر دير لها البريميتيف ديالك. كتكون هذيك لا فونكسيون كومبليكي، كتكون معقده شويه. دونك الا كانت كومبليكي راه غادي تحاول ما امكن دير لها ديكومبوز باش تولي سهله ودير لها الاصليه. دونك قبل ما نبداو ما تنساوش تضغطوا على لايك وتضغطوا على ابوني. ديك الحمراء زيرو عليها مزيان، باش نوصل ان شاء الله 5K، نوصلوا ان شاء الله 5000 مشترك ومشتركه. دونك اول حاجه عطاونا هاد ليكزيرسيس، عندنا هاد ليكزيرسيس غنبداو بهاد ليكزيرسيس بلي سامبل، باش انك كيقول لك واحد لا فونكسيون دير لها البريميتيف نتاعها. كالكولي لي بريميتيف دي فونكسيون سويفونت. غنحاولوا ما امكن كل مره نديروا اكزومبل نكتبوا قدامها القاعده اللي ابليكيتها ديال البريميتيف. كل مره غادي نديروا اكزومبل هكا وهي غاديه حتى التالي، وغادي نجمع لكم واحد الطابلو اما في هاد لا سيونس اما دوما نجمعوا في التالي كاع لي بريميتيف اللي كاينين، كاع لي بريميتيف اللي كاينين في واحد الطابلو باش ما تنساوش. على بركه الله نبداو. دونك اول حاجه هنا ليكزومبل الاول اللي عطاوه لنا. دونك ندير لانتيغرال ديال اكس او كاري. ملي كنبغي نحسب البريميتيف كندير لانتيغرال ديال اكس او كاري موان اكس بلس 3 فوا سينوس دو اكس. دونك غادي نلاحظ هنايا عندي دو فونكسيون دي اكس بيان سور. غادي نلاحظ هنا عندي دو فونكسيون، الضرب لو برودوي ديال دو فونكسيون، واحد البولينوم مضروبه في السينوس. سو سون دي فونكسيون ايزيال. ملي كيكون عندك واحد لا فونكسيون ايزيال في واحد لا فونكسيون ايزيوس، دي فونكسيون ديفيرون، هادي السينوس وهادي بولينوم. هنايا كنطبق انتغراسيون بار بارتي توجور. فاش تكون عندي هكا
نمشي نابليكي انتغراسيون بار بارتي. داكوغ. دونك غادي نبدا. دونك انتغراسيون بار بارتي انا كنطبق ديك القاعده ديال البس. قلت لكم انا كنطبق القاعده ديال البس. البس يعني اللي كيسبق كندير له الشقاق، اللي موراه كندير له الاصليه. دونك عندك البس هذا الارك طونجونت ولا الارك سين ولا الارك كوس، كاع كاملين داخلين هنا في الا. الالين ولا اللوغاريتم ديسيمال سي لا ميم شوز. وهذه بي سي بولينوم، وهذا سي ليكسبونونسيال، والاس سي سينوس اي كوس. المهم وتا طونجونت داخل تا طونجونت. داكوغ. دونك كنبدا. انا كنشوف شكون اللي سبق عندي بولينوم وسينوس. دونك شكون اللي سبق؟ دونك اللي سبق هو البولينوم. دونك نحط البولينوم ديالي هو الاول نسميه او. توجور اللي نسميه او هو اللي نحطو الاول. او سي البولينوم اكس او كاري موان اكس بلس 3، وكنديرلو الشقاق او بريم ونشق هنايا. عاوتاني كنمشي في الاخرى في بريم. توجور اللي تجيني الجوجه ندير نسميها في بريم. في بريم سي سينوس دو اكس. دونك الاصليه ديال السينوس نديرها هنايا. دونك هنا نشق. دونك الشق ديال هادي سي 2 اكس موان زا، والاصليه ديال السينوس صافي سي موان كوسينوس دو اكس. عقلو. دونك عندك القواعد خصني نشدهم مزيان. عندي للشقاق شقاق ديال كوسينوس دو اكس، كوسينوس دو اكس صافي موان سينوس دو اكس. للشقاق ديال سينوس دو اكس سي كوسينوس دو اكس. وتوجور كنمشي ندير العكس في البريميتيف، يعني فاش ندير الاصليه غادي يكون العكس. الاصليه ديال سينوس دو اكس ديال اكس في موان كوس دو اكس. شنو ندير عاوتاني؟ الاصليه ديال كوسينوس دو اكس ديال اكس صافي سينوس دو اكس صافي. دونك هادو خصني نشدهم مزيان. توجور غنبقى نحتاج هاد تاع سينوس وكوسينوس الاصليه والبريم ولا ديريفي ديال كسميتو ديال السينوس اولا الكوس غنحتاجهم. دونك عندك كندير القاعده هادي في هادي ناقص لانتيغرال ديال هادي في هادي. دونك هادشي كيساوي لي كيساوي اكس او كاري موان اكس بلس 3 مضروب في موان كوسينوس دو اكس. عاوتاني او كان ناقص لانتيغرال ديال هادي في هادي. هاد الناقص مع هاد الناقص اللي عندي ديجا كتولي بلس لانتيغرال 2 اكس لانتيغرال 2 اكس موان 1 فوا كوسينوس دو اكس. دونك 2 اكس موان 1 فوا كوسينوس 2 اكس ديد اكس. دونك هنايا نولي نكتب هادي ونولي نعاود ندير الاصليه ديال هادي. دونك مورا ندير الاصليه ديال هادي سي لا ميم شوز. عندي داله في داله. دونك سي بولينوم فوا واحد لا فونكسيون تريغونوميتريك اللي هي الكوسينوس. دونك ندير القاعده ديال لانتيغراسيون بار بارتي، يعني نعاود نابليكي البس على هادي. يعني هادي راه انتيغراسيون بار بارتي دوبل جوج مرات. كدير انتيغراسيون بار بارتي الاولى والانتيغراسيون بار بارتي الجوجه. دونك نمشي ندير لانتيغراسيون بار بارتي ديال هادي. توجور بولينوم هي اللي تسبق. دونك او سي بولينوم سي 2 اكس موان 1 الشقاق ديالها او بريم سي 2 في بريم اللي نسميها في بريم هي كوس دو اكس. دونك ندير لها الاصليه نسميها في. الاصليه نتاعها هي في. دونك الاصليه ديال الكوسينوس صافي سينوس دو اكس. دونك خصني نعقل على القواعد. دونك عندك هادي في هادي ناقص هادي في هادي اتيغال الشيء اللي عندي هنايا اتيغال شي كيساوي هادشي. دونك عندك هادي. دونك نعاود نكتب هادي ناقص اكس او كاري ناقص اكس زائد 3 فوا
كوسينوس دو اكس دونك زائد، هنا غنفتح واحد القوس كبير حسن. دونك عندك هادي في هادي سي 2x موان 1 فوا سينوس دو اكس ناقص هادي في هادي، دونك ناقص لانتيغرال ديال هادي في هادي ناقص لانتيغرال، دونك سا في 2 سينوس دو اكس دي دي اكس. ونبلع هاد القوس اللي عندي صافي. دونك ندير الاصليه عاوتاني ديال هادي، دونك نجمع هادي مع هادي، دونك اكس ناقص اكس او كاري ناقص اكس زائد 3 زائد 3 دونك بلا قوس هنا فوا كوس دو اكس، دونك زائد 2 اكس موان 1 فوا سينوس دو اكس ناقص 2. الاصليه ديال السينوس قلنا الاصليه ديال السينوس تصفي موان كوسينوس، دونك الموان موان تولي بليس زائد 2 كوسينوس دو اكس. وخصني نحدد راسي دابا مين ندير الاصليه وما عنديش لي بورن، مي ما كيكونش عندي لي بورن فهداك لانتيغرال كنزيد كونستانت. دونك هنايا لاحظ بلي عندي الكوسينوس هنا وعندي الكوسينوس هنا، نقدر نعمل هنايا بالكوسينوس ونجمع الجوج مع عندي الناقص هنا 2 ناقص 3 صافي موان 1، دونك غادي تولي لي ناقص اكس او كاري ناقص اكس زائد 1 فوا كوسينوس دو اكس بقالي هادي كيف راها زائد 2 اكس ناقص 1 فوا سينوس دو اكس زائد كونستانت. دونك هذا هو لانتيغرال، هاد لانتيغرال اللي قال لي حسب ليه شحال كيساوي، هذيك البريميتيف ديالو. داكوغ دابا نمشيو ليكزامبل الثاني. دونك بالنسبه ليكزامبل اللي قبل صافي باينه كيفاش نحسب لانتيغراسيون بار بارتي، وخصنا نعقل على الاشتقاق والبريميتيف لا ديريفي والبريميتيف ديال السين والكوس، دونك هادوك هما اللي تري امبورطون. دونك بالنسبه ليكزامبل الثاني عطاني اف دو اكس est égal ln ديال 1 بلس اكس او كار. دونك عندك يعني غندير لها لانتيغرال ديال ln ديال 1 بلس اكس او كار تي دي اكس. دونك فاش نشوف هذه هنا ما عنديش الاصليه انا ديريكت ديال الان، كاين بزاف اللي كيخلط الاشتقاق ديال الان هو اللي واحد الاشتقاق ديال الان ديال او الان دو او بريم تساوي او بريم على او. راه كاين اللي كيخلطها، كاين اللي كيمشي يدير يسحب له ملي كيقولوا ديال الاصليه يسحب له الاصليه ديال هذه كتساوي او بريم على او. نو، دونك الاصليه ديال او بريم على او هي الان، اما بالنسبه يعني لانتيغرال ديال او بريم سور او دو او هي الان دو او صافي. سور بليس كونستانت ما كنديرش لي بون، دونك بليس كونستانت. دونك انا ما عنديش الاصليه ديال هذه ديال، دونك وشنو ندير؟ غنمشي ندير انتيغراسيون بار بارتي. اون كالكول سيت انتيغرال par intégration par parts. وشنو الانتيغرال بار بارتس اللي غادي نحسب هنايا؟ دونك عندي غنعتبر باللي الواحد اللي عندي هنا هو البولينوم والالين هو الفونكسيون الاخرى، يعني عندي بولينوم فوا الالين، وقلنا القاعده ديال البس دونك شكون اللي يسبق؟ اللي كيسبق هو الالين على البولينوم. دونك غادي نشد الالين u كيساوي الين ديال 1 بلس اكس او كاري، كندير له المشتق u بريم. في بريم هو الواحد، دونك كندير له الاصليه في. دونك الشقيق ديال الين قلنا شنو هو الشقاق؟ دونك هو هادي u بريم، هو هادي اللي لداخل هو بريم على نفسه. دونك يعني ندير الشقاق ديال هادي ديال 1 بلس اكس او كاري بريم على 1 بلس اكس او كاري. الشق ديال 1 بلس اكس او كاري سا صفي 2 اكس، دونك هادي 0 غادي تعطيني 2 اكس، دونك توقع لي 2 اكس على 1 بلس اكس او كاري. دونك الاصليه ديال في
البريميتيف ديال في بريم ساتفي اكس. هاد الاصليه ديال واحد هي اكس. دونك صافي ندير هادي في هادي ناقص هادي في هادي القاعده. دونك لانتيغرال ln ديال 1 بلس اكس او كاري دي د اكس ايت ايكال. دونك ايت ايكال دونك هادي في هادي بلا لي بورن بلا لانتيغرال، يعني كنحط اكس ln ديال 1 بلس اكس او كاري، والاخرى كنحط فيها لانتيغرال ناقص هادي في هادي ناقص لانتيغرال اكس فوا 2 اكس sur 1 plus x au carré dx. هذه تبقى كيف راها، وهذه نشوفوا كيفاش نحسبوها. دونك est égal x ln ديال 1 plus x au carré. هي نورمالمون في الاول نزيد الكونستانت هنايا، ولكن الاحسن حتى التالي تسالي وعاد تزيدوا داك الكونستانت، ما تبقاوش كل مره عاود تكتبوها، يعني باش نجنبوا ديك كل مره تكتبوها حتى التالي وكتبوا ديك الكونستانت ناقص. دونك جوج l'intégral x au carré sur 1 plus x au carré dx. دونك هنا نحضي راسي، هنايا كي نوصل هنايا نحضي راسي، هنايا ما عنديش انا الاصليه ديال هذه ديريكت دونك اوتوماتيكمون، ولكن عندي واحد القاعده، عندي الاصليه ديال واحد على 1. هذه قاعده كنديرها هكا ونأطرها قاعده. دونك 1 بلس اكس او كاري دي دي اكس كتساوي لي الاصليه نتاعها سي ارك طونجونت. درتوها في اناليز 1 نورمالمون تكونوا درتو الاصليه ديال 1 سور 1 بلس اكس او كاري ارك طونجونت دو اكس بلس كونستانت هي بريمتيف. دونك ولكن انا غادي نلاحظ بلي خصني هنايا واحد، يعني خصني هنايا نشوف كيفاش ندير نختزل هذه مع هذه ونفرق، او لا من الاول نشد ندير ديكومبوزيسيون اليمون سامبل ونفرق، ولكن ديكومبوزيسيون اليمون سامبل غتشد لي شويه الوقت. دونك يعني اللي ابسط حاجه هي انني نزيد واحد وننقص واحد. الا زدت واحد ونقص واحد غادي نفرق اكس او كاري بلس 1 تختزل لي من هاد الجهه، والجهه تعطيني ناقص واحد على 1 بلس اكس او كاري اللي هي الارك طونجونت. دونك هاد الشيء est égal x ln ديال 1 بلس اكس او كاري. كي تشوفوا بحال هادي فيها اكس او كاري، دونك فكروا انكم تفرقوا، يعني زيدوا واحد ونقصوا واحد ناقص 2 لانتيغرال قلنا غتولي سي اكس او كاري بلس 1 على اكس او كاري بلس 1 دي دي اكس ناقص ندير الاقواس هنايا ناقص واحد على اكس او كاري بلس 1 دي دي اكس. دونك هادي تمشي معها تعطيني هنايا واحد، والاصليه ديال واحد هي اكس، دونك تما تعطيني اكس الين ديال 1 بلس اكس او كاري ناقص جوج اكس، والاصليه ديال هادي صافي ارك طونجونت، ومع الموان اللي عندي هنا موان تولي بلس، دونك زائد ارك طونجونت دو اكس. صافي اني درت البريميتيف نزيد كونستانت، دونك هذا هو لانتيغرال ديال الين ديال 1 بلس اكس او كاري دي دي اكس. صافي ونعقل على هاد القاعده تري امبورطون. كل مره غادي نبقاو كل اكزومبل نكتبوا القواعد اللي نحتاجو بحال ديال الين ديال الاخر ديال الارك طونجون. دونك سي تري امبورطون. داكوغ دابا غادي نمشيو ليكزومبل الثالث. دابا نديرو اكزومبل 3. دونك ليكزومبل الثالث عندك عطاونا اف دو اكس égal cosinus hyperbolique de x fois sinus de x. دونك بالنسبه لهذه ندير بعدا لانتيغرال ديال كوسينوس هيبربوليك دو اكس، ماشي كوسينوس عادي سي كوسينوس هيبربوليك فوا سينوس دو اكس دي دي اكس. دونك سي لا ميم شوز، عندي هاد الفونكسيون مختلفه على هادي، دونك فونكسيون اوزيول هادي فونكسيون اوزيول، دونك انتغراسيون بار بارتي. غير واش هنايا شكون يسبق هنايا خصني نحضي راسي توجور، يعني شي فونكسيون اللي ما عنديش في البس كتبقى هي التاليه، يعني هي الاخرى. يعني مثلا عندي الاك طونجونت، عندي الالين، عندي بولينوم اكسبونونسيال سينوس كوس. ليبربوليك ولا الدول اللي فيهم كاع ايبربوليك
اي حاجه فيها ايبربول كوسينوس ايبربوليك سينوس ايبربوليك طونجونت ايبربوليك هادو جايين مورا السين والكوس. يعني شكون اللي غادي يسبق؟ اللي يسبق لي في الاشتقاق هو السين والكوس صافي. دونك السين والكوس عاد غادي عاد نديرو الاخر نديرو الاصليه ليبربوليك غنديرو الاصليه. دونك غادي ندير يو سي سينوس دو اكس. قلت لكم اللي ما عنديش في هادو راهي هو التالي والاخر يعني ونحدي راسي يعني واش عندي الحق ندير له لا ديريفي ولا ندير له الاصليه. بحال قبيله راه نورمالمون اصلا الالان ما عنديش الحق ندير له الاصليه داكشي علاش غادي يكون هو بزاف عليه في لا ديريفي. دونك سي يو بريم الاشتقاق ديال السينوس ça se fait cosinus de x. donc v prime هي كوسينوس هيبربوليك دو اكس. صحيح دراسي القواعد نتاع نتاع ليبربوليك تقريبا بحال الاصلي ملي كنبقى ندير لا ديريفي ديال السينوس العادي ولا الكوسينوس العادي لا ميم شوز تقريبا غير ما كاينش الموا. يعني مثلا من ندير الاشتقاق ديال سينوس هيبربوليك دو اكس الاشتقاق ديالو ça se fait cosinus hyperbolique tout simplement. cosinus hyperbolique de x. الاشتقاق ديال الكوسينوس هيبربوليك ندير الكوسينوس العادي علاش غلط. دونك كوسينوس هيبربوليك دو اكس البريم ديالو دونك سي سينوس هيبربوليك دو اكس. دونك الاصليه ديال سينوس هيبربوليك دو اكس هي كوسينوس هيبربوليك دو اكس والاصليه ديال الكوسينوس هيبربوليك راه هي سينوس هيبربوليك دو اكس. دونك ما كتكونش عندي ديك القضيه ديال الموا نهائيا يعني بلا ما نخربق راسي بالموا صافي. دونك يعني معناتها هنايا الاصليه ديال الكوسينوس هيبربوليك سي سينوس هيبربوليك. donc v sinus hyperbolique de x. d'accord. دونك ندير كالعاده هذه في هذه ناقص هذه في هذه. دونك عندك سينوس دو اكس مضروبه سينوس هيبربوليك دو اكس ناقص لانتيغرال ديال سينوس هيبربوليك فوا الكوسينوس donc sinus hyperbolique de x fois cosinus de x d dx. وصلت حد هنايا عاوتاني غادي نعاود هادي نديرها انتغراسيون بار بارتي. عندي هنا انتغراسيون بار بارتي دوبل دونك نعاود نكالكوليها بار انتغراسيون بار بارتي. دونك نجي هنايا لا ميم شوز اللي يسبق هو الكوسينوس. دونك U هي كوسينوس دو إكس. دونك ندير لها الاشتقاق U بريم واش كتساوي لي الاشتقاق ديال الكوسينوس سا سفي ديال الكوسينوس كوس دو إكس. دونك سا سفي موان سينوس دو إكس. في بريم شحال هي سي سينوس هيبربوليك دو إكس. دونك الأصلية ديال في بريم هي كوسينوس هيبربوليك دو إكس. دونك ندير هادي في هادي ناقص هادي في هادي. دونك هاد الشي هنا نكمل إتيكال سينوس دو إكس فوا سينوس هيبربوليك دو إكس ناقص هاد الناقص خليها على برا وندير القاعدة ديال الأبليكيتها على هاد الانتيغرال. دونك عندك هادي في هادي سي كوسينوس دو إكس فوا كوسينوس هيبربوليك دو إكس ناقص هادي في هادي ناقص مع هاد الناقصة تولي زائد لانتيغرال كوسينوس هيبربوليك دو إكس فوا سينوس دو إكس دي دي إكس. وغادي نجي نلاحظ واحد الحاجة تري امبورطون. باغ اكزومبل هادي اللي عندي هنا هاد لانتيغرال الاول اللي عندي هنا نسميه اف دو إكس كبيرة. دونك اف دو إكس كبيرة هو هذا سي لا ميم
تلاحظوا باللي من درت لانتيغرال بار بارتي الجوجه طحت فيه، حيت علاش غنبقى غادي ندير انتيغرال بار بارتي عاوتاني هذا انتيغرال بار بارتي انتيغرال بار غنبقى غير ندور فواحد الدوامه مفرغه. قبل ما نبقى نوصل لديك الدوامه المفرغه خصني نلاحظ باللي ان عندي هذه كتشبه لهذه نسميها اف دو اكس. دونك هذه اصلا هي اف دو اكس. دونك عندك نرجع هاد الاف دو اكس من الجهه الاخرى بعدا ندخل هاد الموال اللي عندي هنا. دونك اف دو اكس est égal sinus de x fois sinus hyperbolique de x ناقص cosinus de x fois cosinus hyperbolique de x ناقص f de x. والاف دو اكس نرجعها من الجهه الاخرى تولي زائد، يعني تولي لي جوج اف دو اكس كتساوي لي هادشي بيان سور بلس كونستانت sinus de x fois sinus hyperbolique sinus hyperbolique de x ناقص cosinus de x fois cosinus hyperbolique de x plus constante. ونهبط هاد الجوج، دونك هاد الجوج نهبطها هنا غتولي f de x est égal 1 demi عامل sinus de x. المهم الاستاذ بعدا باش تكونوا عارفين راه كيعتمد بزاف على لي زانتيغرال جينيراليزي، يعني نحاول ما امكن نزربوا باش نوصل لي زانتيغرال جينيراليزي. هاد يعني لي بريميتيف كيدير لانتيغراسيون بار بارتي مي ماشي بزاف، يعني اللي خصنا نعتمدوا بزاف هما لي زانتيغرال جينيراليزي cos de x fois cosinus hyperbolique de x plus constante. صافي. دونك هذا هو الانتيغرال الاصليه ديال هاد لا فونكسيون، ولا نقول الانتيغرال ديال هاد لا فونكسيون. دابا غادي نمشي نحسب واحد ليكزومبل اللي كيتحط بزاف، نحاولوا ما امكن تركزوا عليه. هاد ليكزومبل اللي غادي نعطيكم دابا ماشي غير في الاناليز 2، هذا يعني كيتحط في اناليز 3 من بعد تحتاجوه في لي كالكول. عندك دونك 4 نسميه اي باغ اكزومبل est égal l'intégral ديال الكوس ولا السين، المهم سي تقريبا لا ميم شوز كوس دو اكس فوا اكسبونونسيال اكس دي دي اكس. سي لا ميم شوز، عندي هادي فونكسيون مختلفه على هادي، دونك فونكسيون اوزيال هادي فونكسيون اوزيال نطبق البس. دونك البس شكون اللي سبق؟ دونك اللي سبق هو اللي نحطو الاول، دونك ليكسبونونسيال. دونك ليكسبونونسيال نحطوه في الاي اف وي سي اي ماشي اي بريم. دونك ليكسبونونسيال نحطوه في الاي. الاي عندي هي اكسبونونسيال اكس، دونك عندي يو بريم نفسها نفس الشقه ديال ليكسبونسيال اكسبونونسيال اكس. اوكي خصني نحضر راسي، يقدر هاد الاكس هنا ماشي بالضروره توجور غادي يكون اكس، دونك خصني نحضر راسي اكس الشق ديال اكسبونونسيال اي راه هو اي بريم فوا اكسبونونسيال اي، والاصليه ديال الاكسبونونسيال اي راه دي اي بيان سور كتساوي لي هي اكسبونونسيال اي على الشقاق على اي بريم بليس كونستانت. داكوغ. دونك خصني نحضر راسي في القاعده ديال الشق ديال الاكسبونونسيال كوس دو اكس. دونك شنو هي الاخر نسميها في بريم سي كوس دو اكس. شنو هي الاصليه ديال كوس دو اكس؟ دونك في كتساوي لي سينوس، الاصليه ديال الكوسينوس هي سينوس دو اكس. داكوغ. دونك عندي كندير القاعده هذه في هذه ناقص هذه في هذه، دونك اي est égal exponentielle x fois sinus de x ناقص هذه في هذه ناقص يعني لانتيغرال ديال exponentielle x sinus de x دي دي x. وكنعاود نحسب هذه باغ انتيغراسيون بار بارتي، نعاود نحسبها باغ انتيغراسيون بار بارتي غير هذه. دونك غادي ندير نفس الشيء البس شكون اللي سبق ليكسبون. دونك ليكسبون نحطو في الاي اكسبونونسيال اكس. دونك عندك هنايا اكسبونونسيال اكس الاي بريم ديالو سي اكسبونونسيال اكس هي نفسها. دونك في بريم هي السينوس
سينوس دو اكس. الاصليه ديال سينوس دو اكس هي موا كوسينوس دو اكس. المهم هادشي نتوما راه خصكم تحفظوا القواعد ديال الاصليه البريميتيف. هادشي القواعد يعني خصكم تشدوه. عندك هذه في هذه ناقص هذه في هذه، دونك شنو غادي تولي لي اي اتيكال اكسبونسيال اكس فوا سينوس دو اكس. دونك الناقص خلالها برا ندير الاقواس. دونك عندك هذه في هذه سي موا موا اكسبونسيال اكس فوا كوسينوس دو اكس ناقص مع هاد الناقص غتولي زائد لانتيغرال. دونك هذه في هذه سي اكسبونسيال اكس فوا كوس دو اكس دي دي اكس. عاوتاني نمشي نحسب هذا بار انتيغراسيون بار بارت. لا، هذا غادي نلاحظ بلي ان هذا هو نفس الاول اللي راه بروبوزيتو هنا، يعني هذا هو الاي. ولا ميم لا ميم مانيير اللي درتها في ليكزيست اللي قبل. غادي نرجع هذه من هاد الجهه ونكمل الكالكول. كتسمى انتيغراسيون بار بارتي دوبل، يعني جوج مرات كندير لانتيغراسيون بار بارتي الاولى والثانيه وكنرجع الاي من الجهه الاخرى. هذيك لانتيغرال نفسو كنرجع من الجهه الاخرى. دونك غادي تولي لنا هنا الناقص والناقص تولي زائد يعني من الجهه الاخرى. المهم بعدا نديرو اكسبونسيال اكس سينوس اكس ناقص وناقص تولي زائد سي اكسبونسيال اكس كوس دو اكس ناقص اي. دونك ترجع من الجهه الاخرى ترجع جوج اي اتيغال اكسبونسيال اكس فوا سينوس دو اكس زائد اكسبونسيال دو اكس كوسينوس دو اكس بلس كونستانت. دونك الاي شحال تساوي لي ان دومي عامل اكسبونسيال اكس فوا سينوس دو اكس بلس اكسبونسيال اكس كوسينوس دو اكس بيان سور بلس كونستانت. دونك هذه دونك بالنسبه لهنا خصني نعقل القاعده ديال الاكسبونسيال. داكوغ. دونك هذا بالنسبه للانتيغراسيون بار بارتي. لانتيغراسيون بار بارتي تري تري امبورطون في لي زانتيغرال اون جينيرال. يعني غادي تمشيو من بعد تقراو اناليز 3 تقراو دي كالكول يكون عندكم في الكوانتيك موديلات بزاف فيهم هاد يعني لي زانتيغرال كتمشي تكالكول بار انتيغراسيون بار بارتي بلا ما تفكر. ودابا بالنسبه لهذا الفيديو غنحبسو حد هنايا حتى البارتي الثانيه ان شاء الله ونديرو لي كالكول دي زانتيغرال بار شونجمون دو فاريابل ومن بعد كالكول دي زانتيغرال بار décomposition d'éléments simples. يعني c'est très très important كيفاش نكالكولي اون ديكومبوزيسيون éléments simples و changement de variable. وما تنساوش تضغطوا على اشتراك ولايك كثروا من اللايكات. يلا وبالتوفيق ان شاء الله، ونحاولوا نوصل ان شاء الله 5000 مستفيد ومستفيده.